تقهوى تقهوى من ما ورد راسك. وراني نتقهوى. ايوا كي صبحت؟ لاباس الحمد لله. بيت زايخ؟ لا لا غاية كاع. ما بردش؟ ايوا بالنية. اسمع نسيبي، كما قالوا ناس زمان، اللي ما عنده نسيب يسيب. وراك في داري، كلي راك في دارك، ما يخصك خصاص. دارك من جد دارك؟ Toi malade à la tête، دار داري. ياك انا وياك كيف كيف. اسمعوا اسمعوا، الدار ما دارك انتي، ما دارك انت، الدار تاع الوراثة، وعليها راني جاي. وعلاش راك جاي؟ جيت باش تقسم، كل واحد يدي حقه. انتي اختي على راسي وعينيا، بغيت تمشي باب يخرج جمل. اي كي دايرة هادي انت يا اختي على راسي وعينيا، زعما تحت رجليك ولا كيفاه؟ سمعي السعديه، انا غادي نرفد وليداتي ونروح الفوضاوي. تبغي تروحي مرحبا، تبغي تقعدي مع اخوك دبري راسك الله يسهل عليك. انا الخبزة اللي فيها الضيقه ما عندي ما ندير بيها. تسمع هو اللي كنتي تعاينينا به. كيف حالك؟ قف إلى الأمام، سر. حبسوا واحد انت منا، انت وقعت في الوسط، انت يا روح منا، تبعوني. يا ابويا خيي قرطنا بالطريق. اسمعوا وليداتي، هذه داركم، ستالت عاركم. انت ولدي الحرامي، بارك الله فيك، وراك كي ولدي، مرحبا بك في اي وقت. وشتا هي دروك نجم تسمح لنا وتروح تروح. عمي ماروك كان راني عيان، نتعشى غير معاه. اتقعد كاين غير بيض. قلت لك نوض. يتعشى، حنا ما نرضى من العشاء. اسمعني يا ولدي بيريش، اسمعني يا قاق، اللي يبغى يعيش مع السي معروف يعيش مع الزاز مكرم، واللي يبغى يهجرنا ويخلينا هانديرو له cortège.